السلام عليكم. النهارده هنعمل انبوكسنج للجالاكسي نوت 9. نزلوا لون جديد، لون اسمه الباين وايت. النوت من الاجهزه العمليه جدا وفيه امكانيات كبيره جدا، وهم كمان طوروا الكاميرا، ومش بس كده، حطوا كاميرتين بريزولوشن 12 ميجا بكسل. ده هنتكلم عنها بالتفصيل الفيديوهات الجايه. طبعا بيصور 4K وسوبر سلو موشن وديوال ابرتشر، يعني موبايل بامكانيات الكاميرا بروفيشنال، وفيه امكانيات كبيره جدا من حيث السوفت وير والهارد وير بتاع الكاميرا. دلوقتي هنعمل انبوكسنج للموبايل ونشوف شكله. اللون الابيض الصراحه لون جديد لسه نازل، وهنشوف شكله ايه. وبعد كده هنتكلم عن امكانيات الكاميرا بالتفصيل. العلبه دي فيها سيم ايجاكت بين، وفيها جاي مع التليفون جراب بلاستيك. طبعا دي حاجة يعني لذيذة جدا من سامسونج، ان هم بدأوا يحطوا جرابات مع التليفون، جراب شفاف. وده لون التليفون سامسونج الجالاكسي نوت 9، اللون الابيض. طبعا لونه تحفه. الخامه بتاعته يعني احساسها بلاستيك مع ازاز. هنا بنلاقي الفينجر سكانر، دول بيكسل كاميرا. الكاميرا الخلفيه بريزولوشن 12 ميجا بكسل، الكاميرا الاماميه بريزولوشن 8 ميجا بكسل. الكاميرا الخلفية فيها دول ابرتشر، يعني ممكن تصور بورتريه وبتعزل خلفية. ده هنتكلم عليها في فيديوهات بعد كده. بس هنا طبعا بوريكم شكل الموبايل، حجمه مناسب للايد. هنا طبعا الاس بن، حاجة اللي بتميز النوت، وجاي معاه باللون الابيض برضو زي نفس لون التليفون. جاي معاه فاست شارجر 2 ملي امبير، يو اس بي كونفرتر تايب سي. هيدفونز بالاير بادز لعزل السراوندينج ساوندز. كابل يو اس بي تايب سي. ودي الاير بادز، وده السبن. طبعا ممكن يصور فيديو لحد 4K بريزولوشن 3840 2160 at 60 فريم بير سكند. يعني ممكن يصور سلو موشن لو عملت اديتنج، وممكن يصور فيديو سلو موشن لو قللت الريزولوشن شويه لحد 240 فريم بير سكند، او لو اتش دي بيصور لحد 960 فريم بير سكند سلو موشن. الرام سايز بتاع التليفون ده 6 جيجا بايت رام.
ممكن يركب له اكسترنال ميموري لحد 128 جيجا، وهو اوريدي عليه 128 جيجا اون بورد. في فلاش، الفوليوم، والسيم بيتحط من فوق. طبعا الموبايل compatible مع السامسونج سمارت ووتش S2 أو S3، وأكيد هيبقى compatible برضو مع الجالكسي واتش الجديدة.